بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، ضمن سلسلة الفوز مع الناس 25 مبدأ تساعدك على الارتقاء بعلاقاتك والتي تعمل لصالحك في كل مرة بإذن الله. 25 مبدأ مصنفة على 5 أسئلة أساسية. السؤال الأول كان سؤال الاستعداد، وتكلمنا تحته على مجموعة من المبادئ، 5 مبادئ كانت. سؤال الارتباط، هل نحن مستعدون للتركيز على الآخرين؟ تحت مجموعة من المبادئ. حديثنا اليوم عن مبدأ مهم جدا ويشغل بال الكثيرين وبيبحثوا عنه كثير، ألا وهو مبدأ الكاريزما. مبدأ الكاريزما ينص على أن الناس يهتمون بالشخص الذي يبدي اهتماما بهم. الناس بتفكر، بتركز، بتتفاعل مع الشخص اللي يظهر بها اهتمام. فكثير من الكتب اللي تكلمت عن موضوع الكاريزما، عندي يعني مثلا جبت مجموعة هنا من الكتب اللي حققت مبيعات جيدة. على سبيل المثال الأسرار الجديدة للكاريزما، أسرار جديدة، خرافة الكاريزما، أثر الجاذبية الشخصية والكاريزما، قوانين الكاريزما، كيف تحوز الكاريزما والإلهام والتأثير لتحقق أقصى فرص النجاح، كتاب كاريزما 7 Keys to Developing the Magnetism that Leads to Success، المفاتيح السبعة اللي تصنع المغناطيسية الشخصية لتؤدي للنجاح. حقيقة كتب كثيرة تناولت هذا الموضوع، وكثير من الناس يسألوني حول هذا الموضوع. ففي سؤال لازم نسأله لأنفسنا، قبل أن ندخل في التقنيات والآليات والأدوات. السؤال الذي ينبغي علينا أن نسأله لأنفسنا هو: هل أركز عادة على الآخرين واهتماماتهم، أم على نفسي وعلى اهتماماتي الشخصية؟ هذا من المفاتيح الأساسية جدا في قضية الكاريزما، لأنه إن كان تركيزي كله ذاتي وأبغى الناس تعجب فيا، حتحول زي الطاووس، يعني حيكون التركيز على محاولة إبهار الناس فيا، وهذا ما راح يؤدي إلى الكاريزما أو الشخصية المغناطيسية. من كلاسيكيات العلاقات والتواصل مع الآخرين كتاب ديل كارنيجي، كيف تؤثر على الآخرين وتكسب الأصدقاء، كيف تكسب الأصدقاء وتؤثر في الناس. هذه طبعة من الطبعات الجديدة، لكن أنا الطبعة اللي قرأتها وكانت من أول الكتب اللي قرأتها في حياتي في تطوير الذات، هذه الطبعة القديمة. هذه الطبعة طبعة 1983. هذا الكتاب وهذه الطبعة القديمة لديل كارنيجي، كيف تكسب الأصدقاء وتؤثر في الناس، من أوائل الكتب اللي قرأتها في التطوير الذاتي، وهو من الكلاسيكيات. كتاب من الكتب اللي كانت فارقة معايا في مسيرتي بشكل كبير. كوني قرأته في المرحلة المدرسية عمل معايا نقلة نوعية فكرية، إنه لما طالب في المدرسة في سنين لسه مبكرة في حياته ويقرأ كتاب من الكتب اللي تعتبر من أهم كتب تطوير الذات على فكرة، اللي أسست لحركة كبيرة جدا، عمل معايا نقلة فكرية جدا كبيرة. فديل كارنيجي قال من الأشياء اللي أنا أشعر أنها فرقت معايا وبشكل كبير جدا، وهي أتأمل فيها. بيقول: يمكنك في شهرين صنع أصدقاء لم تصنعهم في سنتين. في شهرين حتصنع أصدقاء ما صنعتهم في سنتين، إذا ركزت على الاهتمام بالآخرين بدلا من محاولة جعل الآخرين يهتموا بك. شفت الشفت والنقلة الذهنية؟ بدل ما يكون محور اهتمامي وجل تركيزي إنه الناس تعجب فيا، إنه أنا أهتم في الآخرين. لو كنت أنت من الناس اللي يهتموا بالآخرين ويصنعوا يوم الآخرين ويضفوا لمسة إيجابية على حياة الآخرين، صدقني إنه في شهرين حتعمل علاقات ما صنعتها في سنتين. قلت معقول وأنا بقرأ الكلمة هذه والعبارة هذه لأول مرة ممكن يحصل كده؟ يا صديقي، صنع الموضوع معي هذا فرق في حياتي. فعليا بدأت إنه أنا أعمل علاقات اجتماعية وأطور علاقاتي مع الناس بشكل خيالي ما توقعته. فهذا جوهر الكاريزما، القدرة على الاهتمام بالآخرين وجعلهم محور تركيزنا واهتمامنا بدلا من أن ندخل في مود الطاووس. السؤال الذي ينبغي أن نسأله لأنفسنا، كل واحد يسأل نفسه هذا السؤال: هل أركز عادة على الآخرين واهتماماتهم، ولا تركيزي على نفسي وعلى اهتماماتي وأبغى الكل إنه يهتم فيا وأكون أنا محور الكون؟ أذكر في كتاب الفوز مع الناس لجون ماكسويل، وجون ماكسويل تربطني به علاقة طويلة
بنقدم برامج معتمدة عندنا في الشركة وفي المركز باعتماد رسمي من منظمة جون ماكسويل العالمية، وعلى مدار السنوات احتكيت فيه والتقيت فيه وصنع معي الموضوع هذا أيضا نقلات إيجابية في حياتي. فجون ماكسويل مرة كان بيحكي وبيقول قصة مع أحد الناس اللي هو كان بيقوم بالمنتورينج والتوجيه لهم، هو دان رايلي. فدان رايلي قال لي جون ماكسويل: جون، أنت عندك كاريزما، you have charisma. جون قال له: أعتقد أن هي موهبة وعطية ربانية. فاستوقفوا هنا دان رايلي وقال له: لا لا، المسألة ما هي موهبة، لأنه ما في جينات مرتبطة بالكاريزما، هي عقلية. فالموضوع ده استوقف جون، فقال له: إيش قصدك؟ فلما بدأ يشرح له، جون يقول: هذا كان من أهم الدروس اللي تعلمتها في حياتي حول قضية الكاريزما. قال له: جون، الأشخاص أصحاب الكاريزما يركزون على الآخرين، والأشخاص العاديون يركزون على أنفسهم. وإنت عقليتك إنك دائما بتحط الآخرين محور اهتمامك، فهذا يجعلهم يتفاعلوا معك، يشعروا فيك ويشعروا بكاريزمتك. كاريزمتك نابعة من اهتمامك الصادق بالآخرين، فهي عقلية وتوجه ذهني أكثر مما إنها جينات. ما في جينات DNA مورث فطري للكاريزما، ولكن هو توجه ذهني، وهي ما هي موهبة موجودة عند البعض وعند الآخرين، لا. مجرد ما انك انت تتبنى هذه العقليه وهذا التوجه الذهني، هذا الاتيتيود بالاهتمام بالاخرين، وتفهم هذا الفرق، انه الاشخاص اصحاب الكاريزما يهتمون ويركزون على الاخرين، في حين الاشخاص العاديين عديمي الكاريزما يركزون على ذواتهم، حتستوعب فعلا انه الكاريزما ليست موهبه وانما توجه ذهني. 6 طرق لجعل الناس يحبونك وتزود معامل الكاريزما اللي عندك، وطبعا حذكرها مع خالص الشكر لديل كارنيجي اللي انا تعلمتها منه. رقم 1: كن مهتما بصدق بالآخرين. ما في شيء يضاهي هذه القاعدة، الاهتمام الصادق بالآخرين. لو شعروا انك انت قاعد تتزلف، لو شعروا انك انت قاعد تمشي لهم، لو شعروا انك بتكروتهم، لو شعروا انك انت بتخادعهم، لو شعروا باهتمام غير صادق، ردة الفعل هذه حتكون أسوأ من انك انت لو ما عمل شيء اساسا. انك انت تتزلف لشخص او تظهر اهتمام غير حقيقي غير اصيل بشخص ما، وشعر هو بردة فعل، حيبدأ يتوجه سخيفة، الشخص هذا ايش يبغى مني، حيبدأ يشعر انه انت بتتمصلح من وراه. فإن اهتمامك اهتمامك غير صادق، الموضوع هذا قد يعود عليك بنتيجة عكسية. فرقم 1: كن مهتما بصدق بالآخرين. 2: ابتسم. يرحم أمك لأجل الله ابتسم. يعني في بعض الناس كأنه كذا بالنسبة لهم الابتسامة حتنقص منهم حاجة. قل للعابسين في نهار رمضان أن الابتسامة لا تفطر. في البعض كده يحسسك لو ابتسم وهو صايم في رمضان أنه الابتسامة حتفطره. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: تبسمك في وجه أخيك صدقة. فمن أبسط العبادات البسيطة، على فكرة عبادة، يعني من أبسط العبادات هي صدقة، وتحصل فيها حسنات، ومع ذلك الناس مقصرة فيها، وتلاقيه كده متجهم ووجهه عبوسا قمطريرة. يا أخي أكشح بالعالي، يا أخي لا تقتل المتعة يا مسلم، ابتسم. يعني أعتقد هذا من أبسط الأشياء، أنه حتى لما أتكلم مثلا في الدورات اللي أقدمها في الشركات وأتكلم مع الموظفين، بقول لهم خاصة اللي بيكونوا في الصفوف الأمامية وفي خدمة العملاء وبيحتكوا مع الجمهور، بقول لهم ترى الابتسامة لا تحتاج لإمكانات. يعني مش بالضرورة أنك أنت تشتكي لي أنه الشركة ما صرفت لنا إمكانات ووفرت لنا معدات. ترى الابتسامة لا تحتاج إلى معدات ولا تحتاج إلى إمكانات. الابتسامة تصنع الأعاجيب. لما أنا بأدرب على الخطابة والإلقاء في برامج إعداد المدربين وتدريب المدربين، ودائما بنلاحظها فرق كبير في تأثير المتحدث والمدرب لما يبتسم بالمقارنة لما يكون متجهم وعابس الوجه. والابتسامة لا تحتاج إلى ترجمان، تفهم بجميع اللغات.
الهندي والصيني والياباني والبنغالي والروسي والأمريكي والإيطالي والأسباني، وبجميع اللغات، ما تحتاج إلى ترجمان، تفهم أنها هي رسالة إيجابية، ما تحتاج إلى ترجمة. فيرحم أمك أرجوك ابتسم شوية وحتاخذ حسنات عليها. البعض يقول لا، في ناس من طبعهم الابتسامة، هذه ابتسامة طبيعية. لا، مين قال لك؟ أصله إحنا لما بنتولد أول حاجة بنكون بنصارع كده في المخاض اللي في الولادة، حاجة صعبة، عملية المخاض والولادة صعبة، وأول موقف بنواجهه لما نخرج للدنيا، الدكتور لما يشيلك من رجلك كده وطع يديك على ظهرك، فأنت داخل في الدنيا مضروب أساسا. أول حاجة لا غرابة أنه في بعض الناس من بداية كده حياته داخل سلبي، لأنه أول ما جاء أخذ له طع واحدة على ظهره كده فخلته أنه يكون سلبي. حبيب قلبي، ما في حاجة اسمها ابتسامة طبيعية وابتسامة فطرية. الابتسامة هذا قرار انت بتتخذه. مع ذكر جون ماكسويل، اذكر مرة كمان ذكر قصة وضحكتني. يقول لما كان في المدرسة وفي يوم من الايام ونظر في المرآة ووصل الى قناعة، ووصل الى خلاص ادراك ملهم بالنسبة له. يقول لما نظرت في وجهي واستوعبت اني لست وسيما، يقول انا ماني وسيم. فيقول تساءلت ايش حنعمل بمنظر زي هذا المنظر، ايش حنعمل بوجه زي هذا الوجه في الحياة. فالموضوع اشعره يقول بالخوف، تساءل انه هو ما هو وسيم، ما عنده الوسامة، ايش حتعمل يقول انت بمنظرك. فيقول وانا بطل في المراية بعدين ابتسمت. فيقول لما ابتسمت يقول هو دقيقة الموضوع زبط يعني الابتسامة يقول فرقت معايا. فيقول من وقتها اصلا قلت ابغى اعوض عن مش قبحي، عدم وسامتي، ابى اعوض عنها بشيء يكون مفيد وفارق جدا اللي هو الابتسامه. فيقول كنت احرص دائما انه انا ابتسم واكمل حياتي واعيش بهذه الطريقه، بطريقه الابتسامه. فارجوك ابتسم. 3، تذكر ان اسم الانسان هو الصوت الاكثر جمالا وعذوبه واهميه بالنسبه له. أعرف أنه الكثيرين عندهم مشكلة في تذكر الأسماء، وموقف محرج جدا في علاقاتك مع الآخرين لما لسه توك التقيت فيه ونسيت اسمه، ومحرج. ولو تقول له بالله ذكرني اسمك إيه، موقف بايخ وبيقتل الألفة في العلاقات. واللي عندهم القدرة على تذكر أسماء الناس ومناداتهم بهذا الاسم بيساعدهم الموضوع ده في بناء العلاقات بشكل إيجابي. كل واحد فينا يحب أن يسمع اسمه ويقدر بذكر اسمه مع الاحترام، مش إنه يا أخ. إيش يا أخ؟ هو صحيح كلنا إخوان يعني في الله، بس إنه لها وقع مختلف في النفوس. إذا كان عندك مشكلة في تذكر الأسماء اكتب في الشات، حاب إنه أنا أعرف، اكتب لي في الكومنتس إذا أنت عندك مشكلة في تذكر الأسماء ووضعتك هذه القضية في مواقف محرجة. حابين نعرف إيش المواقف المحرجة، وهل تؤيدني إذا كان ذكر الاسم للشخص بيكون له وقع طيب في نفسه ولا لا، لأنه هذه من الخطوات المهمة، تذكر أسماء الناس. إذا دربت نفسك على هذه المسألة، وفي كثير من الدورات أو الكتب اللي تتكلم عن الذاكرة فيها تكنيكس وتقنيات معينة على تذكر الأسماء. فإذا كان يهمك في الموضوع هذا غالبا مبحث أو من المواضيع اللي يتم مناقشتها في دورات الذاكرة وكتب بناء الذاكرة القوية. 4، كن مستمعا جيدا، شجع الآخرين على التحدث عن أنفسهم. تنصح الروائية جورج إليوت قائلة: حاول أن تهتم بشيء في هذا العالم الواسع إلى جانب إشباع رغباتك الأنانية التافهة. حاول أن تهتم بأفضل الأفكار والأفعال، بشيء جيد بخلاف أحداث حياتك. انظر لحياة الآخرين بالإضافة إلى حياتك، انظر ما هي متاعبهم وكيف يتحملونها. يذكرني هذا الموضوع باثنين من أهم رؤساء الوزراء في تاريخ بريطانيا، ويليام غلادستون وبنجامين ديزرائيلي، وجو في ولايتين متعاقبتين، ويصنفوا على رأي البريطانيين أنهم هم من أهم رؤساء الوزراء في تاريخ بريطانيا. في امرأة من الساسة عاصرتهم الاثنين واشتغلت معهم الاثنين في فترات رئاستهم. فبعدين في مقابلة معها سئلت عن الفرق بين الاثنين، ويليام غلادستون وبين بنجامين ديزرائيلي. فقالت الموضوع بسيط جدا، أنا أعطيك الفرق الجوهري اللي أنا
خلصت فيه بعد سنين من معاشرتهم ومن التعايش معهم. لما كنت أقضي يوم مع ويليام جلادستون، وكان مثلا يكون في حفل عشاء ونكون في جلسة خاصة ونتفاعل مع بعض على صعيد شخصي، وأنا راجع لبيتي كنت أقول لنفسي في السيارة: هذا أنبه وألمع وأذكى شخص في بريطانيا. He's the most brilliant man in Britain. brilliant، ألمعي، ذكي. فتقول يجيني هذا الانطباع إنه أكثر الناس ألمعية وذكاء وتميزا، من هو عنده حدة ذكاء وهي's brilliant يعني ألمعي وذكي وعبقري. في المقابل لما كنت أقضي نفس المواقف الشخصية ونروح مثلا في حفل عشاء خاص وأتفاعل مع بنجامين ديزرائيلي على الصعيد الشخصي، وأنا راجع لبيتي في السيارة كنت أقول لنفسي: أنا أذكى وأنبه وألمع الناس في بريطانيا. تعامل بنجامين ديزرائيلي معايا أعطاني الإيحاء والإحساس أنه أنا الأكثر ألمعية. I am the most brilliant woman in Britain. يقول هذا الفرق بين توجهين مختلفين. في شخص لما يتفاعل معك يشعرك بعظمته هو، وفي شخص لما يتفاعل معك يشعرك بعظمتك أنت. فإن كنت تريد أن تكون مؤثرا، لو كنت بتلقي على المسرح، لو كنت محاضر، لو كنت مدرب، قد يكون توجهك إبهار الناس بك وبروعتك وبذكائك وبعبقريتك وبتميزك، والناس تخرج من القاعة تقول: واو، هذا محاضر رائع، هذا محاضر خطير، هذا محاضر متميز. قد يكون هذا توجهك. في حين اللي حيصنفك بين عظماء المؤثرين والمحاضرين والمتحدثين على الستيج اللي بيتكلموا على المسرح، لو الناس خرجت من القاعة وهي بتقول على أنفسها: واو أنا عظيم، واو أنا يجي مني، واو أنا متميز، هذا الشخص خلاني أتنبه لجوانب في شخصيتي ما كنت أعرفها. فلا يكون تركيزك إنه الناس تطلع وتقول عنك إنه أنت خطير. خلي الناس بعد ما تحتك معك تقول عن أنفسها قديش هي خطيرة، قديش هي عظيمة، قديش هي رائعة. 5، تحدث في ضوء اهتمامات الطرف الآخر. في كتب العلاقات ودائما خبراء العلاقات بيتكلموا على القاعدة الذهبية، بيتكلموا على القاعدة البلاتينية، The Golden Rule، القاعدة الذهبية، تنص على عامل الناس بالطريقة التي تحب أن يعاملوك بها. عامل الناس كما تحب أن يعاملوك، هذه القاعدة الذهبية المشهورة. ابدأ بها ومن ثم ارتقي وطور تعاملك إلى القاعدة البلاتينية. فارتقي وطور تعاملك إلى القاعدة البلاتينية. القاعدة البلاتينية إيش بتقول؟ عامل الناس كما يحب أن يعاملوا هم. عاملهم بالطريقة التي يحبونها هم وليس الطريقة التي تحبها أنت. مثال دائما أقوله في دوراتي وبرامجي: لما تصطاد سمكة فأنت بتضع الطعم في الصنارة الذي تحبه السمكة وليس طعامك أنت المفضل. يعني أنت ما حتحط في الصنارة أكلتك المفضلة ولا البرجر المفضل تبعك ولا الكبسة المفضلة تبعك ولا اللحم تبعك، أنت بتحط لها دودة. يا أخي تحب دودة، حط لها دودة. المبدأ هذا بسيط في التعامل مع الآخرين. لا نجبر الآخرين على أشياء نحن نحبها وهم ممكن ما يحبوها. فلكن لو بدأت في البداية بالقاعدة الذهبية إنه عامل الناس كما تحب أن يعاملوك، ثم ارتقي إلى القاعدة البلاتينية: عامل الناس كما يحب أن يعاملوهم. عندما ذكرت هذا المبدأ في دورة من الدورات، واحد جاء قال لي: طيب النبي عليه الصلاة والسلام يقول: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. قلت له: طيب صلوات ربي وسلامه عليه، إيش مشكلتك؟ قال: طب أنت تقول يعني إنه القاعدة البلاتينية أحسن من القاعدة الذهبية، يعني إنك أنت بتقول شيء أحسن من كلام سيدنا النبي. قلت له: مين قال كده؟ أنت اللفظ النبوي دقيق حبيب قلبي. قلت له: ركز، لا يؤمن أحدكم، والإيمان مسألة قلبية، حتى يحب، والمحبة مسألة قلبية في داخل نفسك كده، يحب لأخيه ما يحب لنفسه. المحبة شيء والتعامل شيء. أعمال القلوب غير أعمال الجوارح. دحين إحنا لما بنتكلم إنه أنا أحب الخير للغير وأتمنى الخير للبشرية وأتمنى الخير لأخويا والأختي وأخويا المسلم وأختي المسلمة وأتمنى الخير للناس،
هذه مسألة قلبية. فالنبي عليه الصلاة والسلام يحثنا هنا على أنه أنت تضمر الخير، تضمر المحبة في الاحتكاك والتعامل. أخويا أتعامل معاه بالأسلوب اللي يناسب أخوي، أنا أحبه أيوة، بس أعامله بالطريقة اللي هو يحبها. يعني على سبيل المثال الأخوات اللي معانا لما يطبخوا طبخة معينة، أنت طبختي ملوخية، كونك تحب الملوخية هذا الشيء، بس بتفرضيها على الكل فرض إجبار، هذه قصة ثانية. أنا ما أحب الملوخية، يعني غصبا عني لازم أخذ الملوخية. تذكرني الموضوع ده بسمير غانم في مسرحية المتزوجون لما عصب راسه كده بس حشربها، يعني هو بالغصب. يعني أنا ما أحب الملوخية، هو بالإجبار. احنا بنتكلم في فرق الآن لما نتكلم القاعدة الذهبية والبلاتينية في التعايش والتعامل والمخالقة مع الناس الآخرين. النبي عليه الصلاة والسلام حثنا إنه في نوايانا أن نضمر في داخلنا والمحبة القلبية إنه نحب لهم الخير، بس أنا أعاملك بالأسلوب اللي يناسبك، أعاملك بالطريقة اللي أنت تحبها، أطبخ لك الأكلة اللي أنت تستطعمها وتحب إنك أنت تأكلها. 6. اجعل الطرف الآخر يشعر بالأهمية وافعل ذلك بصدق. المسألة هنا أيضا نرجع نأكد على أهمية المصداقية في التعامل مع الآخرين وفي العلاقات. أذكر جون ماكسويل كان مرة بيحكي قصة جمعته مع المؤلف الشهير ماركوس باكنغهام. ماركوس باكنغهام من أشهر الناس اللي يتكلموا في قضية الموهبة والسترينث، وعنده كتب كثيرة ومؤلفات واختبارات في هذا السياق. فيقول جون ماكسويل في يوم التقى مع ماركوس باكنغهام وتكلموا عن موضوع نقاط القوة، وكانوا عملوا الاختبار. ماركوس باكنغهام أعطى لجون ماكسويل طريقة عمل الاختبار، وسبق أنه هو عمله في وقت سابق وطلعت النتائج. فكان باكنغهام بيسأل جون ماكسويل عن نتائج الاختبار. الاختبار كان مرتبط بالسترينث فايندر. سترينث فايندر من الكتب الشهيرة اللي هو بيشرح نتائج الاختبار، بيشرح أنه الإنسان عنده مجموعة من نقاط القوة، فهو بيصنف لك نقاط القوة وبيشرح لك هي. وفي طريقة أنه من خلال الكتاب تخش على الويب سايت وتعمل الاختبار أونلاين، تدخل يعني في كلمة سر، يوزر نيم وباسورد وكلمة سر، تدخل على الويب سايت وتعمل اختبار نقاط قوتك، ويطلعوا لك سرد بنقاط القوة، قائمة طويلة جدا من نقاط القوة. ومن أهم الأشياء اللي تطلع في الريبورت، يعني تتجاوز نقاط القوة اللي تذكر في الكتاب أكثر من 32 نقطة قوة، لكن بيرتب لك هي من الأقوى فالأضعف. فمن ضمن الأشياء المهمة في التقرير يسموها التوب 5، أعلى وأهم وأقوى 5 نقاط قوة وموهبة عندك. فهنا ماركوس باكنغهام بيسأل جون ماكسويل، يقولوا لما عملت الاختبار حق سترينث فايندر، إيش كانت النقاط الأعلى بالنسبة لك، ال5 الأعلى بالنسبة لك؟ فجون ماكسويل يقول ما أذكر النقاط ككل، بس فاكر من الأعلى 2 كانت واحدة يسموها الوو. وو معناها استمالة الآخرين لك. الوو فاكتور قدرتك على أنك أنت تستميل الناس لك، اللي هي بشكل أو بآخر اللي هي الكاريزما. الكاريزما أنك أنت تكون مغناطيسي وجذاب للآخرين، فقدرتك على أنك أنت تجذب الآخرين لك. ماركوس باكنغهام قال له أنا كنت عارف أصلا من احتكاكي معك، كنت متأكد أنها حتكون واحدة من ال5 الأعلى بالنسبة لك. قال له بس هي بالنسبة لي ما كانت كده، أنت لو عرفتني من 20 سنة كان رأيك حيكون مغاير، وما حتقول أنا متأكد إنها هي من نقاط قوتك. فقال له اشرح لي إيش قصدك. يقول لما كنت في سنوات المدرسة وفي بداية المرحلة الثانوية وبعد المرحلة الجامعية، كان عندي اهتمام وهاجس كيف أجذب الآخرين لي، وكيف أخلي الناس إنها هي تستمع لي، وإنه أنا أكون جذاب للآخرين. اللي كان هذه كرغبة عندي. فإيش العوامل اللي ممكن أعملها عشان أجذب الناس لي؟ فيقول أتذكر في شبابي وبعد ما تخرجت من الجامعة وفترة سنين الجامعة وما بعد الجامعة إنه كنت ألبس نظارة. يقول مخي قال لي في ذاك الوقت إنه لو كان شكلي إنه دافور، إنه أنا مصطفى، إنه مصطفى يعني اللي هو الدحيح، اللي هو الدافور، اللي هو محب العلم، اللي هو النيرد، اللي هو دائما شكله كده، شكله عالم كده. فيقول لما ألبس النظارة كده قد يضفي على منظري إيحاء كذا إنه أنا عميق في العلم، فهذه مسألة تجذب الآخرين. فيقول كنت ألبس النظارة أبغى ألعب في شكلي عشان أكون جذاب للآخرين. يقول في يوم من الأيام زوجتي نظرت فيها كذا وقالت لي إيه الهبل ده اللي أنت بتعمله؟
شيل النظارة لأنه شكلك أهبل بيها. أنت ما أنت محتاج النظارة أصلًا وبتحطها كده عشان شكلك صار أهبل. يقول أخذت تهزيئة محترمة. استوعبت وقتها اللي بده يقول، يعني الخلاصة ليش ذكر هذه القصة. بيقول اصطناع أشياء بهدف جذب الآخرين ما هي أصيلة فيك لن يفلح. لما بنتكلم هنا انه اجعل الطرف الاخر يشعر بالاهميه وبالصدق، مش انك انت تلعب الاعيب وتتظاهر باشياء وتلبس حاجات وتعمل امور عشان انك انت تحاول تجذب انتباه الناس الاخرين. وصلت؟ وتعالي هنا اسئله لمناقشه مبدا الكاريزما، وانت بتسال نفسك فيها قول هذه العباره بينك وبين نفسك: شيء يستحق التفكير، شيء يستحق انك انت تعطي له الوقت والمساحه الذهنيه والفكريه انك انت تفكر فيها. هذه الاسئله الخمسه اتمنى انه لا تكتفي بالاجابه عليها بنفسك، ولكن تشاركها مع اهلك، احبابك، اصحابك، الناس اللي بتشاركهم متابعه هذه الحلقات. وكمان تكتب لي اجاباتك في الشات وفي الكومنت بحيث انه احنا نتفاعل مع بعض وانا حقرا الاجابات. وكمان اجابتك هذه يا ريت انك انت تكون محضرها للقائنا في نادي رشاد الفكري. اللقاءات موجوده على الجدول، اللقاءات موجوده على الويب سايت، اذا كان حابب انك انت تجتمع معنا عن طريق تطبيق الزوم وصوت وصوره ونشوف بعض ونسمع هذه الاجابات بحيث انه احنا نفيد بعضنا ونستفيد. فجدول اللقاءات موجود على الويب سايت training.rshad.com.sa، هتلاقوه موجود في الديسكربشن وموجود كمان معاكم في الشات. اتمنى انك انت تسجل عشان توصل لك الروابط ونقعد نتفاعل مع بعض ان شاء الله مع مجموعه يا رب لك الحمد كبيره من كل البلدان ومن كل الدول، من استراليا شرقا الى امريكا وكندا غربا وما بينهما. فالاسئله هذه لما بنتناقش فيها وبنتفاعل بنخرج بفوائد كبيره جدا. فعندي 5 اسئله عشان نناقش مبدأ الكاريزما. وأول سؤال منهم: ما مشكلة الاهتمام الصادق؟ ما مشكلة الاهتمام الصادق؟ لماذا يجد الناس صعوبة في الاهتمام بالآخرين وبالصدق؟ هل كان ذلك يمثل مشكلة بالنسبة لك في السابق؟ إنه دائما في ميل وجنوح للنفس البشرية للتركيز على ذاتها بدلا من التركيز على الطرف الآخر. فما المانع وما العقبة أمام التركيز على الآخرين؟ حاب أسمع منك، إيش رأيك؟ إيش منظورك؟ إيش اعتقادك؟ إيش نظرتك للموضوع ده؟ ليه الناس عندها صعوبة في التركيز على غيرها وإن هي تركز على الناس الآخرين؟ ليش أنت عندك هذه الصعوبة في أوقات؟ وإحنا ما إحنا ملائكة بأجنحة، أكيد إنه عندنا في بعض الأوقات قصور، فكويس إنه إحنا نعترف بهذه الأمور ونصرح فيها ونتناقش فيها. فما هي مشكلة الاهتمام الصادق؟ 2: من صديقك ذو الكاريزما؟ هل تعرف شخص على الصعيد الشخصي، بتكلم الآن، عنده شخصية مغناطيسية، عنده كاريزما، عنده قدرة جذب للآخرين وتحس إنه هو بارع ورائع في العلاقات وإنه الناس بتتفاعل معاه بشكل إيجابي؟ فيا ترى هذا الشخص ذو الكاريزما اللي في محيطك واللي أنت تفاعلت معاه، إيش ممكن تتعلم منه؟ إيش هي أسراره؟ إيش هي خباياه؟ إيش الحاجات اللي بيعملها اللي ممكن تكون درس بالنسبة لك بحيث إنه إحنا نستفيد من الآخرين، نتعلم منهم؟ هل هي تصرفات بيعملها؟ هل عنده أسلوب معين؟ فحابب أعرف أسلوب هذا الشخص ذو الكاريزما، كلمني عنه، اكتب لي في الشات أو في الكومنتس إيش رأيك حول هذا الشخص وإيش اللي بيعمله عشان يتحلى بهذه الكاريزما وهذه الشخصية المغناطيسية، وإيش ممكن تتعلم منه أنت كدروس أيضا. 3: هل تتذكر الأسماء؟ ما مدى براعتك في تذكر الأسماء؟ يا ترى لو ترجع بالذاكرة لورا، هل وقعت في مواقف محرجة بسبب عدم قدرتك على تذكر الأسماء؟ وهل بذلت أي مجهود إنك أنت تنمي هذه المهارة عندك؟ وإذا كان بذلت أي مجهود قل لي واحكي لي عملت إيه؟ إيش الشيء اللي أنت سويته عشان تنمي هذه المهارة؟ وهل تذكر الأسماء أصلا من ضمن قائمة أولوياتك ولا هو ما هو من أولوياتك وأنت حاطه في بالك؟ وإذا كان عندك طرق لتذكر الأسماء قل لنا عليها، خلينا نتعلم منك أيضا. 4: هل استعديت لعلاقة؟ هل جمعت معلومات في السابق عن شخص قبل لا تلتقي معاه بهدف إنه أنت تطور العلاقة، فبحثت عن اهتماماته، قرأت عنه، عملت عنه سيرش، بحثت في جوجل عنه، شفت إيش إذا كان انكتب عنه شيء، تابعت حساباته على السوشيال ميديا، إيش اهتماماته، إيش رغباته، إيش اللي بيشجعه، إيش اللي ما بيشجعه، يعني عملت الواجب تبعك الهوم ورك. ف did you do your homework؟ عملت الواجب تبعك في
محاولة فهم شخصية الطرف الآخر واهتماماته بهدف بناء علاقة قوية. وإذا كنت عملت كده قبل يعني إذا كان جربت هذه الطريقة وعملت هذا البحث المسبق، هل أفاد معك في العلاقة؟ ويا ترى كيف أفاد؟ بأي طريقة كانت الفائدة؟ يعني هل شعرت إنه جمع المعلومات عن الشخص قبل الالتقاء به ساهم وساعد إنه العلاقة تكون جيدة وإنه طور العلاقة طب لو كان في أوقات استصعب عليك البحث المسبق، هل عملت بحث ارتجالي في وقتها؟ يعني يوم ما رحت المكان أو المقابلة في الشركة أو الجهة اللي أنت رايح فيها، هل جمعت معلومات بشكل ارتجالي لأنه ما كان عندك الفرصة لجمع المعلومات المسبق؟ وإيش ممكن تسوي لو ما كان عندك الفرصة المسبقة بحيث أنك أنت تجمع معلومات بسرعة اللي هو الارتجال في وقتها؟ هل عندك طرق كده فيها من الذكاء تجمع معلومات في وقتها على السريع؟ وإيش الأسئلة اللي ممكن نسألها واللي لازم نسألها عشان نقدر نستعد للقاء شخص بهدف بناء علاقة بشكل إيجابي؟ وإيش الأمور اللي لازم إنه إحنا نلاحظها أيضا؟ حاب أسمع إجاباتك حول هذا السؤال. 5. ما عواقب المدح الكاذب؟ لو شعر الطرف الآخر إنك أنت بتستخدم إطراء كاذب بهدف إنك أنت تشعر بالأهمية، هل الموضوع ده بيأثر بشكل سلبي؟ وأنا عندي تساؤل، هل في صعوبة في بناء العلاقات إذا ما أعطيت تقدير وحفاوة للشخص اللي قدامك ومدحته؟ يعني هل ممكن نبني علاقة بلا مديح؟ ولو كان المديح كاذب وشعر الطرف الآخر إنه كاذب، أعتقد إنه العواقب حتكون سلبية. طيب على الطرف الآخر إيش ممكن نعمل طرق لنشعر الشخص الآخر إنه هذا المدح صادق، وإنه المدح هذا أصيل، وإنه الأشياء اللي إحنا بنتكلم عنها مش إن هي تطبيل ولا تزلف ولا كلام يعني فاضي ولا تمسيح جوخ ولا إنه لا أنت بتتكلم كلام حقيقي. فهل في طرق إنه نقدم فيها المدح بطريقة صادقة؟ وإيش هي الطرق اللي ممكن نعملها لنشعر الطرف الآخر بالتقدير والاهتمام ولكن بصدق أيضا؟ وبكذا أكون انتهيت من الأسئلة ال5 لمناقشة مبدأ الكاريزما. مبدأ الكاريزما من المبادئ المهمة جدا، وبيقول الناس يهتمون بالأشخاص الذين يهتمون بهم. فمبدأ الكاريزما مرتكزه وجوهره إنه إذا أنت خليت في عقليتك إنه أنت محور الكون، هذا ما راح يعطي الناس انطباع بأي كاريزما تجاهك. إذا كان أنت أشعرت الناس بالأهمية، هذا الموضوع حيخليهم ينجذبون إليك بطريقة مغناطيسية. حاب إنه إحنا نتناقش في الإجابات من خلال نادي رشاد الفكري، بحيث إنه إحنا نشوف بعض صوت وصورة ونتقابل إن شاء الله في اللقاءات المجدولة. تقدروا تلاقوها عن طريق الويب سايت training.rashad.com.sa، وكذلك تستطيع التسجيل في الدورات التدريبية المجانية. كل هذه التفاصيل حتلاقوها في الموقع اللي مذكور في الكومنتس ومكتوب معاكم في الشات. فأتمنى إن شاء الله إنه ما تطولوا علينا الغيبة، ونشوفكم بإذن الله في القريب. حتى ألقاكم في حلقة أخرى، لكم مني أطيب التحيات. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. في أمان الله. سلام.